البنات في فيديو جديد لنهار اليوم بارطاجي معكم غسالة تاع صابلي بريستيج. المقادير هنا واش نسحقوا. انا بيان سور راح ندير كونتيتي صغيره، نتوما تقدروا تدوبليو لا كونتيتي. لهنا عندي 50 غرام سكر غلاس، من 50 حتى 60 غرام سكر غلاس. عندي 50 غرام نشا. هنا عندي الفارينه بين 300 حتى 350 غرام. لهنا زبده، عندي 150 غرام زبده. عندي 50 غرام زيت. عندي لافاني، وعندي حبه بيض كامله ووحده صفار بيض. لهنا في ريسيبيون بيان سور نخدمو الزبده، هاهي مع سكر غلاس والزيت. نخدموهم بيان بيدينا برك، جيست بيدي هكا. والزبده بيان سور لازم تكون بحرارة الغرفة. لازم نخدموها اون بوماد. دوك البنات، ها هي كي خدمت الزبده والزيت والسكر مليح. دوك نروح نزيدو الحبه تاع البيض، نزيدو الصفار، نزيدو شويه تاع لافاني. تحبوا ديروا اكستري، تحبوا ديروا بودر. ومن بعد نخلطو هكا ثاني شويه بيدينا. ومن بعد نروح نضيف النشا، ومن بعد الفارينه. نحاولوا بيان سور نلمو لاباط غير هكا باطراف الاصابع، ما كان نعجنو باش ما نخرجوش الجلوتين من لافارين. ولهنا بيان سور الا شفنا لاباط تاعي شفتها شويه مخصوصه فارينه، نزيد لها الفارينه حتى تلملي لاباط، ما تكونش جاريه وما تكونش يابسه. هاهي نحاول انا نلمها ومن بعد نرجع لكم. بنات انا لاباط تاعي ها هي راني لميتها، ما داتش معايا بزاف وقت. الاولى فارين قلت لكم اونتر 350 غرام حتى 400 غرام فارين. دوك واش نديرو، نحطوها هنايا في بابي فيلم ولا في كيس بلاستيكي، ونحطوها في الكونجيلاتور بوندون 1 اور دو طون تحكم روحها. ومن بعد باش نجيو نخدمو بها الصابلي تاعنا. دوك نجيو نديرو لافارس. هنا لافارس واش نحتاجو ها هي 70 غرام المكسرات. انا لهنا درت شويه لوز وشويه جوز وشويه نوازيت فاصون فدالولي درتهم. تحبوا ديروا غير كاوكاو لوز، ليسونسيال اي نوع المكسرات عندكم. عندي لهنا 40 غرام زبده ولا مغرفه كبيره زبده. عندي لهنا مغرفه كبيره فوندون، هذه اختياريه، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش، بصح الفوندون يعطي بنه مليحه. عندي 120 غرام كريم ليكيد اوبلا. هنا راهي شوكولا بلون ذوبتها وزدت لها ها هي مغرفه كبيره تاع طوفيا، ها هي طوفيا كراميل. هنا بيان سور راهي جمدت لي شويه مي معليش. هنا في كاسرونه نروح نحطو لا كريم ليكيد. هنا في كاسرونه نحطو لا كريم ليكيد، نحط الفوندون ونروح نحطوهم فوق النار حتى يذوب الفوندون. من بعد نعاودو نكملو. دوك البنات انا ها هي لا كريم راهي دابت لي. دوك نروحو نضيفو شوكولا، نضيفوها لهنا ونحركو ها هي، ونبقى نحرك فيها حتى تذوب لي. ونزيدو ها هي البنات لهنا انا كي زدت لها الشوكولا وقلت لكم الزبده بيان سور، هاي كيفاش ولات لي، هاي دابت لي بيان. الا بقات لكم هكا شويه لي غريمون عاودوا رجعوها فوق النار، زيد تذوب مليح ونعاودو
نحيوها. ودوك نضيفو الكميه تاع المكسرات. المكسرات بيان سور تكون محمصه ومرحيه، ما تكونش اون بودر، نخليوها شويه كونكافي. دوك انا هاد الميلونج نغطيه بابي فيلم ونخليه يحكم روحو حتى يشد روحو بيان، باش نقدروا نديروه باش نقدروا نفرصيو به. البنات هذا هو نغطيه بالبابي فيلم اون كونتاكت هكا كيما راكم تشوفوا، ونحطوه في الكونجيلاتور حتى يحكم روحو بيان من 2 سوايع حتى 3 سوايع، ومن بعد نجيو نديرو به لا فارس في الكاطو تاعنا. البنات لهنا الكاطو هذا واش نحتاج المول هذا، ها هو راه متوفر عند زاكي امبالاج، ها هو. وجبت ها هي شويه من الشوكولا، شوكولا اولي ذوبتها في البان ماري، وها هو نسيو كيفاش نطاليو المول تاعنا. نديرو لاكوش الاولى بيان سور هكا، وندخلوها في الكونجيلاتور. انا نكمل باقي الكميه، ندير لاكوش الاولى نحطها في الكونجيلاتور ومن بعد نزيدو دوزيام كوش. البنات ها هي الشوكولا تاعي راهي واجده، درت لها 2 كوش ها كيفاش تجي. دوك للمونتاج واش نحتاجو هذاك ها هو لا فارس اللي كنت درتها في الكونجيلاتور، ها هي جمدت حكمت روحها. نسحقو شوكولا طارتيني، ونسحقو باتا صابلي ها هي اللي كنا درناها، والشوكولا بيان سور كوفرتور باش نغطيو من الفوق. الحاجه الاولى واش راح نديرو، راح نجيبو ها هي نحطو هكا غير شويه برك ما نعمروهاش للفوق باش نقدروا نغطيوها هكا. نخليو شويه لاسباس باش نغطيو من الفوق شوكولا هكا. نجيبو الشوكولا نقفلو بها بالعقل ونسيو نمشيوها كما راكم تشوفوا هنا. انا الشوكولا علاش يجي هكا تبري باسكو البنات كيما قلت لكم ها هي هاني نزيدو نعاودو وحده ونقفلو هكا بالشوكولا من الفوق. وقلت لكم حاولوا ما تعمروهاش باش تجيكم مليحه، الشكل تاعها مليح ما تجيش بومبي من اللور وتنحالكم فاسيلمون. ها هي البنات انا نكمل الحبات الاخرين ومن بعد نكملوا نواصلوا الجاتو. البنات هذه هي الحبه تاعي تاع الجاتو، ها هي وهاي لا باتا صابلي، ونسحق لهنا قلت لكم شوكولا طارتيني نديرها بيان سور هنايا هكا. دوك اللي فيها بالموس. دوك البنات ها هي نجيب الشوكولا تاعي نحطها فوق صابلي، ها هي نخليها بيان سور تلصق مليح، نحاول نتكا هكا غير بشويه ومن بعد نروحو دوكا نديرو لها
ديكوراسيون تور تور. البنات دوك انا كي لصقت الكاطو تاعي جبت هادو لي شوكولا، جبت ها هي مارون ونوار، ودرت لها لهنا تور تور بلا جولي. دوك نسيي كيفاش نلصقو غير بالعقل هكا في الاطراف كامل.